جد مش مزحة هاي. ناس لا وقفت في الشوارع الناس، بس خطرة برضه وقفتهم. شغل مساحات. طلع هون. على فكرة حتيجيهم هسه لدار معاذ، طب حتيجي انا رايحة عليهم. هوا كمان طلع لي هيك فيديو. قاعد عم بصور فيديو. انت قاعد تصور؟ اكيد يعني متابعتها على اليوتيوب. هي فوقنا هاي ضوت. طلع شجر، طلع بده نخلع صار. على فكرة أكيد في شجر حينخلع. بكرة بتسمع في الأخبار. يمكن اصلا ما يخلونا نروح على المدرسة لو بكره هيك.